يسفه عقائدك، لأن هو تاريخه مزور. فلذلك إخواني وأحبائي، أنا من هذا المكان من الديوانية أوجه كلامي إلى السيد المحترم وزير الداخلية الشمري، أقول له سماحة السيد وزير الداخلية، هناك جهات في داخل العراق تقوم بعملية صناع فيديوهات للاستهزاء بالشعائر الحسينية، وهذا دا شاهدوه يوميا بالتيك توك، دا شاهدوه، شوفوا إخواني شلون يستهزئون. وذول الناس اللي يسوون هذه الفيديوهات مأجورين، بمن مأجورين؟ بأموال. تفضل هاك هاي 50 ورقة وروح شوف لك بنية واتفق وياها وانت تمشي تطيها ورقة، باعتبار شنو؟ باعتبار انه هاي صاحبتك. او يجي واحد يسوي لقاء ويا واحد، قال له لوين رايح للزيارة؟ قال له لا والله رايح على مو صاحبتي. احنا ما نسمح نقول مثل ما حاربت المحتوى الهابط، اكو محتوى هابط الان دا يشتغل ليل ونهار للاستهزاء بزوار الحسين ومواكب الحسين. موجود هذا اخواني لو ما موجود؟ فأناشدك باسم الحسين أن تفعل هذه المادة، وهي معاقبة الناس وملاحقتهم الذين يسيئون إلى شعائر أكبر طائفة بالعراق، ألا وهم أتباع محمد وآل محمد. هذا توجيه، ونسأل من الله أن يسمعنا السيد وزير الداخلية. التوجيه الثاني إلى أصحاب المواكب والزوار. إخواني وأحبائي، تدرون مواكبنا مرات تصير بيها بعض الأخطاء، مثلا الناس يتعاركون على الطعام، على القيمة، يتعاركون مثلا على اللفات. أنت من تشوف صارت معركة، صارت عركة كذا، سوء مثلا ظن، أكو بعض الناس تصيد بالماء العكر وتصور. موجودين لا ما موجودين؟ هذا من يصور وين راح يوديه؟ ينشره على مود يستهزئ بينا. هذول من تشوفهم يصورون، اخذ الموبايل مالته ووديه للامن القومي، وشوف منو يا جهات وراء هذا. انت ليش تصور هاي القضايا او عايف هاي اللوحات الجميلة التي يرسمها خدام الحسين الذين يعملون ليل ونهار، يبذلون الاموال، اصحاب المواكب، اقبل جباههم، هؤلاء الذين نذروا اعمارهم متحملين هذا الحر ومتحملين هذا التعب. ليش ما تصور هاي اللوحات الجميلة؟ ليش ما تصور هاي النساء المحجبة المحترمة، هذول الأطفال، هذا الشباب اللي هم بس يوصل الكربلة؟ ليش تصور هاي اللقطات اللي هي تصير عن يعني عن نية صافية، ما بس صارت عركة؟ يعني شلون؟ قال لك تفضل شوف الشيعة هذول الفرقة الناجية يتعاركون على مود القيمة. هذا موجود إخواني لو ما موجود؟ فأنتم انتبهوا إخواني وأحبائي، من تشوفه يصور قل له عم عليه من مصور، جاي يسوي؟ ليش تصور يعني؟ شو استفاد من عنده؟ على كل صلوا على محمد وآل محمد. فأرجع إخواني وأحبائي، النصر الحسيني أو الفتح الحسيني، الإمام الحسين سوانا خط.